كشفت الفنانة جمانة مراد تفاصيل لقائها مع الفرعون المصري ونجم منتخب مصر وليفربول محمد صلاح في الطائرة القادمة من دبي إلى القاهرة. وقالت الفنانة السورية الأصل أنها تحب محمد صلاح فوق الوصف، وربنا يكرمه أكتر وأكتر، وهو فعلا فخر العرب ومحبوب جدا، والغرب يتحدثون عن أخلاقه. وأضافت أنها قابلته في الطائرة وكانت قادمة مع زوجها من دبي إلى مصر، ولم تشاهد محمد صلاح في الطائرة لأنها كانت نائمة. والمضيفة قالت لها أن محمد صلاح موجود على الطائرة، فذهبت إليه فقال لها: اتكسفت أكلمك. فقالت له: أنت اتكسف تكلمني أنا؟ وكشفت الفنانة عن فيلمها الجديد عزيرو مع الفنان محمد رمضان، والمقرر عرضه في عيد الأضحى المبارك. ويضم الفيلم عددا كبيرا من النجوم أبرزهم نيلي كريم وعددا آخر من الفنانين. اشترك في القناة ليصلك كل جديد. وأضافت الفنانة قائلة: أنا بنت مصر والنجمة السورية الأولى في مصر وتحب الشعب المصري. اشترك في القناة ليصلك كل جديد. واختتمت الفنانة أنها تحب أن تدفن في مصر وليس في سوريا، كما أنها أقدمت على شراء مدفن خلال الفترة الحالية، وأنها تخشى لقاء ربها. اشترك في القناة ليصلك كل جديد.